عليكم. إذا عندنا واحد l'exercice. ABC est un triangle tel que les coordonnées de A c'est moins 2, 5, l'abscisse moins 2, l'ordonnée 5, et le coordonnée de B c'est 2, 3, le coordonnée de C c'est moins 4, 0. Déterminer une équation de la médiatrice du côté AB. ما معنى la médiatrice؟ هي واسط المثلث ABC في AB في القطعة AB. وما معنى واسط؟ واسط هو واحد مستقيم عمودي على AB ويمر بمنتصف قطعة AB. إذا غير هنا I منتصف AB. دونك يمر بمنتصف AB وعمودي عمودي على الضلع أو القطعة AB. إذا هذا هو التعريف ديال الواسط اللي قريته في المستوى الثامن والسابع، أن الواسطات les médiatrices du triangle ils se coupent تتقاطع في واحد النقطة جي. مثلا الوسيط ديال المثلث في الضلع سي هو هذا، يعني بيربونديكولير سي وكيمر بمنتصف، يعني il passe par le milieu de AC. دونك وهاد المستقيمات كاملين كيكونوا لنا واحد المركز اللي هو مركز دائرة المحيطة بالمثلث سيركونسكري. دونك لو سيركل سيركونسكري لو تريونغل A B C، يعني الدائرة تمر ب A B و C المحيطة بالمثلث، يعني المثلث كيكون داخل الدائرة، يعني المحيطة هي الدائرة هي اللي كتحيط المثلث، يعني المثلث في وسط الدائرة. إذا هذا هو التعريف ديال الواسط. دونك باش نلقاو معادله مستقيم، اذا عندنا جوج ديال المعادلات، اما ليكواسيون كارتيزيان ولا ليكواسيون ريدويت. دونك ليكواسيون ريدويت هي اللي غادي نديروها. حدد المعادله مختصره ديال واسط المثلث ا بي سي في الضلع ا بي. معادله المستقيم ديال الدلتا المار بين نقطه اي منتصف ا بي والعمودي على ا بي. اذا كان عندنا ا بي عمودي على الدلتا، يعني كاين خواص، وعندنا اي منتصف عاوتاني ا بي. دونك ا بي اولا نحسبوا المعادله المستقيم ديال معادله المستقيم ا بي. دونك معادله المستقيم ا بي عندها معادله كتكتب على شكل y تساوي ax زائد b، وعندنا المستقيم يمر ب A و B، وعندنا الإحداثية ديال A و B لي كوردوني دو A B. دونك A سهلة، عندنا A خاصية كتقول بأن A تساوي Y B ناقص Y A سور X B ناقص X A. دونك تساوي Y B الأرتوب ديال B، الأرتوب ديال B اللي هو 3، الأرتوب ديال B اللي هو 3 ناقص الأرتوب ديال A اللي هو 5 ناقص 5 على إكس بي اللي هي 2 ناقص إكس A. الأفصول ديال A اللي هو ناقص 2. دونك ناقص 2. دونك A تساوي 3 ناقص 5 هي ناقص 2 على 2 ناقص 2 هي 2 زائد 2 هي 4. إذا نختازلو اون سامبليفي باغ 2، نختازلو ب 2 ناقص 2 على 2 هو ناقص 1 و4 على 2 تساوي 2. إذا ناقص 1 على 2. إذا هنا y ا بي. دونك معادلة المستقيم ا بي ولات لنا y تساوي ا اكس اللي هي ا هي ناقص 1 على 2 اكس زائد بي. إذا بي باقي لنا دابا بي، خصنا نخرجو بي. بما أن أ تنتمي إلى المستقيم أ بي ولا بي تنتمي إلى المستقيم أ بي، فإنه تحقق المعادلة ديال المستقيم y تساوي ناقص 1 على 2 إكس زائد بي. إذا نديو أ ولا بي اللي بغينا. نديو بي مثلا، بي تنتمي إلى النقطة بي تنتمي إلى المستقيم أ بي، يعني أن الإحداثية ديال أ بي تحقق هذه المعادلة. عندنا بي y تساوي 3 y تساوي 3 و x تساوي 2. دونك
هذه ناقص واحد على جوج في إكس اللي هو 2 في 2 زائد بي تساوي. دونك ناقص واحد على جوج في 2 اللي تساوي ناقص واحد. دونك نسامبليفيو نختزلو جوج قلنا ناقص واحد زائد بي اللي هو قلنا تساوي 3. إذا بي تساوي 3 ناقص واحد تولي لنا هي زائد واحد بي تساوي 4. دونك بي تساوي 4 وبالتالي أ بي المعادلة ديال أ بي هي إيكغيك تساوي ناقص واحد على جوج إكس زائد 4. دونك ناقص واحد على جوج إكس زائد 4. دونك لقينا أ بي. دابا حنا شنو كنشوفو ليكواسيون دي دلتا دي دغوات دلتا لا ميدياتريس دي كوتي أ بي. دونك هذا هو المقصود ديالنا، غنخرجو معادلة مستقيم دلتا. إذا عندنا معطيات لا فورم لا ميدياتريس. هاد لا ميدياتريس كتعني او لا واسط ديال أ بي، يعني ان أ بي عمودي على الدلتا. دونك الدلتا المستقيم الدلتا هو واسط القطعة أ بي. دونك الدلتا سي لا ميدياتريس دو سيغمون أ بي، سيتادير ولا سينيفي كتعني بأن المستقيم أ بي عمودي على دلتا. إذا هذا واسط أ بي، يعني أن أ بي عمودي على دلتا. وإلا كان عمودي على الدلتا يعني أن الدلتا معادلة المستقيم ديال الدلتا هي إيكغيك تساوي أ فتحة إكس زائد بي. دونك إلا كانت عندنا المعادلة ديال الدلتا هي هذه، دونك أ بي عمودي على الدلتا سي إي سولومون سي إذا وفقط إذا كان أ فتحة في أ تساوي ناقص واحد. يعني المعامل الموجه ديال دلتا أ فتحة والمعامل الموجه جداء لو برودوي دو أ بريم أ، و أ هي معامل موجه ديال، دونك أ هي معامل موجه أ بي و أ فتحة هي المعامل الموجه ديال دلتا، يساوي لو برودوي ديال أ بريم إيت إيكال موان زد. دونك هو أ هو هذا اللي لقيناه أ في هنا أ لقيناها موان ان دومي. دونك أ اللي هي ناقص واحد على جوج في أ فتحة اللي غادي نقلبو عليها يساوي ناقص واحد. دونك هنا أ فتحة في أ اللي هي ناقص واحد على جوج يساوي ناقص واحد، يعني أن أ فتحة يساوي، دونك هاد ناقص واحد مقسومة، دونك أ فتحة تساوي ناقص واحد مقسوم على ناقص واحد على جوج. دونك يعني هاد ناقص غادي تمشي تبقى واحد في مقلوب في 2 اللي هو 2. دونك أ فتحة تساوي 2 وبالتالي إيكغيك تساوي جوج إكس زائد بي فتحة باش منخلطوش مع هاد بي هادي. دونك زائد بي فتحة، و بي فتحة سهلة. دونك هادي معادلة ديال المستقيم، دونك توجد دلتا، عندنا الدلتا يمر بمنتصف أ بي. يعني إلا قلنا الدلتا هو واسط القطعة أ بي ولا المثلث وسط المثلث أ بي سي في الضلع أ بي في النقطة إي، يعني أن الشيء كيعلمنا سينيفي كو إي سي لو ميليو دو أ بي، يعني إي منتصف القطعة أ بي. إذا يعني أن إي منتصف القطعة. دونك دلتا هو واسط أ بي، يعني أن دلتا هو عمودي على أ بي، أون ميم طون في آن واحد إي هي منتصف أ بي. دونك إلا كانت إي منتصف أ بي، هنا الإحداثية ديالها هي إكس بي زائد إكس أ سور 2 و إيكغيك بي زائد إيكغيك أ سور 2 يساوي.
دونك قلنا اكس بي هي اثنان، دونك اثنان زائد اكس ا اللي هو ناقص اثنان على اثنان، والأرتب هو إيكغيك بي اللي هو ثلاثة زائد إيكغيك أ اللي هو خمسة على اثنان تساوي دونك ناقص اثنان، دونك هنا زائد ناقص هي اثنان ناقص اثنان، اثنان ناقص هي صفر، دونك صفر و ثلاثة زائد خمسة ثمانية على اثنان هو أربعة. إذا إحداثية هي صفر أربعة، الأوفسور هو صفر والأرتوب هو أربعة. إذا تنتمي إلى دلتا، يعني أن الإحداثية ديال تحقق المعادلة ديال دلتا اللي هي إيكغيك تساوي 2 إكس زائد بي فتحة. دونك عندنا إيكغيك تساوي 4 تساوي 2 في إكس اللي 2 في صفر زائد بي فتحة تساوي هذه 2 في صفر هي صفر تساوي بي فتحة. إذا بي فتحة هي تساوي 4. إذا بي فتحة هي 4 وبالتالي إيكغيك دونك وبالتالي إيكغيك المعادلة ديال دلتا إيكغيك يساوي 2 إكس زائد بي فتحة اللي هي 4. هما هادو دونك هي ديال النتيجة. ديتيرميني اون ايكواسيون دو لا ميدياتريس دو كوتي ا بي اللي هو الدلتا، دونك هو هذا. هذه هي النتيجة ديال معادلة مستقيم الدلتا أو واسط الدلتا اللي هو واسط المثلث ا بي سي في القطعة ا بي ولا في الضلع ا بي. دونك سي ليكواسيون دو لا ميدياتريس دو تريونغل ا بي سي دو كوتي ا بي ولا دو سيغمون ا بي. إلى اللقاء.